اليوم النهار الثاني مور ما تلاح ال documentaire. النهار الاول. النهار الاول. اليوم النهار الاول مور 11 11، يعني اليوم 12 11. شوفوا شنو عندكم نتوما هنا. هاد العويصات ديال ال gingembre من الذوق ديال عبد الاله. السكنجبير والحامض. دري صدعتي والله تضعتي بالله اخي، والله ما تذوق، والله ما تذوق اخي دريس بالله. شرب كوكا عاون ميريكان، عاون ميريكان واسرائيل. اسرائيل جاية. الخاي ديالي واش كدير شلاضه؟ يضرب هنا ويضرب هنا ويمشي يضرب هنا ويعاود يجي هنا عاوتاني ويبقى غادي. وحيت كيعجبني النبات كننتقم له وكناكل اي حاجة كتاكل النبات. ويلي غير الملعقه من داها. راه انا اللي خاصني نشوف والله تا من داها. عليكم الدراري. عبد الاله تعقل هذاك الوقت اللي وكلتيني في الشاوي؟ ب 99 درهم. وراه هذا هو الوقت الحقيقي. يا ما نعس. تاكلوا بعدو. هاي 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 شو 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 راه نولي نخطف لك بها اخي. بوكتو حيت مشيت نزرب كلشي. انا ما من هنا ما من لهيه، بين وبين. انت دوك منين ديم دوك الهنود الزويونين. دوك الهنود الباكس. من هنا كنبقى ندفع بهاد الصباح طان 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 صافي الحياة ساهله. خي صابر عارف دوك الهنود اللي تيكونوا تيزهقوا الميريكان فهمتيني، كيتزوجوا بالقوة تيحسنوا السلالة تيولدوا بحال عبد الاله. الانصار في الهند. عنده الانصار حتى في الهند. الصراحة داكشي perfect، واكثر حاجة عجباتني هي هذا ال wok هذا جميل. الله يحفظك. داكشي transparent. تضرب هاد العصا وتتزند اخي. شنو هي الحلاوة؟ نص معلقه وزادوا حطهم فوق الروز وكلهم دوق دوق والله على حسابك. هادو سوشيات spécial ديالك. ياك. ايوا انا نجي. انا جاي. يلا سير. ياك هادي هي اللي قلتي لي جرب. ياك هذا. وقال لك اسيدي هاد هكا. لا انت كاين. كاين. فهمتيني؟ والله حتى كاين. هادو فيهم الطون. اصدق اللحم وجباتي الصور. داكشي ديال كامل زوين. ونشوف هاد الغوزيه حتى هي.